أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الحديث هدي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فقد قال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين وقال الله تبارك وتعالى الرجال قوامون على النساء بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر النساء تصدقنا فإني أريدكن أكثر أهل النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام আকাশ গড়েছ দিয়ে বিশালতা সাগর গড়েছ দিয়ে গহীনতা গড়েছ সৃজনী পৃথিবীটা সাজিয়েছ